فالفيردي نوض كروشيات مع تشواميني في ال vestiaire ديال ريال مدريد، وواحد مبابي فرحان بهذا الشيء اللي وقع بحال اللي هو اللي صيفط تشواميني. نبداو من الاول. تشواميني دار واحد ال tacle خطير على فالفيردي، ومن تما غادي يحقد عليه فالفيردي ونوضها معاه. ولكن هاد الاشتباكات عادية في عالم كره القدم، ولكن اللي ماشي عادي ان هاد المشكل سربوه للاعلام الاسباني. الغد اللي تشواميني بغى يعتذر ومشى عند فالفيردي بكل روح رياضية وبغى يسلم عليه بحال الا ما وقع والو، ولكن هاد الاخير رفض يسلم على تشواميني، وكثر من هادشي دخل في نقاش فيه السبان، ما كان غير لا يعطيك الصحة. وعاوتاني وهما ينوضوها وهو يتهم تشواميني باللي هو اللي سرب الاخبار للصحافة، وهو يرد عليه تشواميني قال لي بلي هاد الهضرة خاوية ما منها والو. من تما تشواميني شد ليك فالفيردي في ال vestiaire وهو يقول لي قليل الصحة تبكي عليه مو، عطاه واحد الكروشيه خلط ليه الامعاء. انا ديما كنقولها هاد العزاوه عندهم العظام صحاح، اللي قال لك قول لي كاين عندك الصح، وهذا الشيء راه ماشي جبتو من الخيال، راه بصح وقع. صافي من تما داو فالفيردي فاقد الوعي للسبيطار وغرزوا ليه. والمصيبة في هذا الشيء كامل اثناء الواقعة مبابي كان كيضحك على هذه الواقعة، وفي نفس النهار الصحافة صوروه وهو خارج من التدريب فرحان كيضحك، وحتى هاد مبابي عيق على راسو. تصور الفريق ديالك يكون عنده مباريات وانت خارج مسافر لايطاليا وعاطيها غير للصهير مع صاحبته. نرجعوا للموضوع ديالنا. بهذا الشيء اللي وقع ناض رئيس ريال مدريد وقال لهم والو اليوم غادي نعرف شكون هاد ولد الناس اللي كيسرب الاخبار للاعلام. وفي الاخير ريال مدريد خرجت ببيان رسمي اللي قالت فيه بلي تنفرض على تشواميني وفالفيردي غرامات اللي وصلت ل 500 الف يورو لكل واحد فيهم. المهم هذا الشيء اللي كان في هذا الفيديو، خفيف ظريف وتشهلاو. وماذا بكم les abonnés، abonnez، abonnez، و malgré tout jamais tout. تهلاو بزاف في روحكم والسلام عليكم.